مقرونة canneloni. محشيه بالقوطه وبالطن، طيب لها صوص مقرونة كذابه معناتها، بلا لحم وبلا حد شيء، بلا حد شيء، طماطم وثوم وتتفوح تابل وفلفل اكحل وملح، فهمت؟ ومن بعد تحط قوطه وطن وجبونات، انت شنو اللي تحب؟ في الصوص معناها؟ لا، هذيك تعمل خليط وحدك وتقص لها، تعمل لها رشه معدنوس، فهمت؟ وتحط لها زوز عظم، لا عظم ني ابيض، وتخلطهم وتحشيهم، ومن بعد تسقيهم بالواحد وتحطهم في ال four وتاكل صحة وبالشفاء. مقرونة محشيه canneloni وسلطة blanquette. سلطة blanquette ما تحط زيت زيتونه وخل، فهمت؟ وتحط الهريسه وماء وتخلطهم بالقدا، فهمت؟ فما اللي ما يحبش خل يحط واحد قارص، معناها هريسه وخل وماء، فهمت؟ هذيك ملح تبدا هي مالحة normal، فهمت؟ وباقي تقصهم tranches tranches وتنفخهم، فهمت؟ وتحط فوقها سلاطه مشوية وتزينها انت حسب الاختيار شنو تحب، كبار، طن، زيتون، طماطم معجونه وشوربه فريك وبريك.